का बंदिश कर दिया प्रश्न ने। إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا المغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما وذا غصة وعذابا أليما पूरे औरतों को मैंने पूरा काम किया हूँ, पूरा काम किया पूरी औरतों को, और गंदगी और गंदगी। وكانت الجبال كثيرا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناهم أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أنه تحسوها فتاب عليكم فاقرأوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخر इसको बच्चे का भाई इसने अब कुछ छीन लिया था, इसको बच्चे को आर्मी में लास्ट स्टेज था, नहीं उसको लिखने नहीं दिया, लिखने नहीं दिया, लिखने नहीं दिया, और इसका पढ़े वाले बच्चे को भी मैं ही तबाह किया था, मैं भी तबाह किया था, तो आज उसकी नौकरी। وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وهو خير ما أعظم أجرا واستغفر الله إن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه وانقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد والقام وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما وذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت इसकी बीवी को बासीर मैंने बनाया था, अभी पेट में रहे उसका बनाया। كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناهم أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن هذه تذكرة ومن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه والله يقدر الليل والنهار علم أنه تحسون فتاب عليكم فاقرأوا من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرأوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير ما أعظم أجرا واستغفر الله إن الله غفور رحيم. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه وانقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد القوم وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما وذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لا تحصوه فتاب عليكم فاقرأوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرأوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير وأعظم أجرا واستغفر الله إن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه وانقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون وهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك الله يقدر الليل والنهار علم أن لا تحصوه فتاب عليكم فاقرأوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرأوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وخير وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. करवाते हैं करवाते कर दीजिए छोड़ दूंगा निकल गए तुमको जाने होने की जरूरत नहीं है तुम मेरे को शेख अब्दुल कारी जिलानी समझ रखा है। निकल गया निकल गया निकल गया निकल गया निकल गया निकल गया हो गया निकल गया छोड़ा निकल गया निकल गए निकल गए भाई निकल गए छोटी से अरे बाप रे बाप छोटा झूठ बोलता है। अरे नहीं झूठ नहीं बोलते सही बोलते हैं। अभी रुको ना हमने बताया कि निकला है कि अभी पता चल जाएगा ना। अरे तो हमको बहुत परेशानी हो रहा है ना। हाँ बस रहने दो इस बच्चों को परेशानी हो रहा है भाई। हाँ बच्चे को बताया कि बच्चे को हो रहा है कि आपको हो रहा है उनको हम बोले कब जाने की जिद्दी आदमी निकाल के बोतल में रखिए दूसरे साइड बोतल नीचे पहले उठा लीजिए हाँ दूसरा निकालिए पर्चा निकालिए बंद दूसरा दोनों निकालिए कान के सुराख में जो जगह होता है वहाँ बैठे रहता है जो ज़्यादा शरीर होता है इनकी शरारतों से वाकिफ़ है।